وقل رب زدني علما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers frères, chères sœurs, nous avons l'honneur, nous, édition Waqul Rabbi Zidni Ilma, de vous présenter la prière du vendredi 25 avril 2014 à la mosquée René Guénon avec Cheikh Abdeslam Sweki qui traite la thématique de la fraternité. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ونحن على ذلك من الشاهدين فصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله الطيبين وعلى صحابته الغر الميامين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك يا رب نعوذ بمعافاتك من عقوبتك وبرضاك من سخطك وبك منك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك أما بعد أيتها المسلمات أيها المسلمون نلتقي اليوم حول موضوع الأخوة في سبيل الله الأخوة في الله وضرورة توطيد عرى وأواصر الصداقة والأخوة والتعاون بين المؤمنين ومحاولة اجتناب كل ما من شأنه أن يقسم المسلمين أن يفرق بينهم أو أن يجعلهم شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. الله تعالى بعد الإيمان أمرنا بهذه العلاقة الأخوية الوطيدة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فالاعتصام بالله ينتج بضرورة عدم التفرق وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الافتراق في الدين ينجم عنه الافتراق والتجزؤ والعداوة والبغضاء بين المسلمين. ومن الذين قالوا إن نصارى أخذنا منهم ميثاقهم
رب العالمين يأخذ ميثاق أن النصارى كما أخذه من الأنبياء جميعا، ومن خلال الأنبياء من الأمم جميعا، ميثاق التوحيد، ميثاق الانتماء إلى الله سبحانه جل في علاه. فماذا فعلوا في هذا الميثاق؟ فنسوا حظا مما ذكروا به، نسوا نصيبا قسطا من الذكر من الوحي، فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. فكل طائفة تقرأ الوحي، تأخذ جزءا منه، تتعصب له، تعمى عن الباقي من الوحي، وكل طائفة تقوم بنفس العملية، تأتي إلى الوحي تقرض منه، نقول الفأر قرض، تقرض منه، تأخذ منه قسطا، وتنسى الباقي من الذكر. الذكر هو الوحي، وحي الله سبحانه وتعالى، وخاتم الذكر هو القرآن الكريم، إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فيأخذون جزءا من الذكر، ينسون الأجزاء الأخرى، يتعصبون لجزئهم، ويطردون من رحمة الله ومن دين الله غيرهم. ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. كل إنسان يأخذ، كل جماعة، كل مجموعة تأخذ جزءا من الفهم، جزءا من الدين، تتعصب له، تتشيع له، تفرح به، وتطرد الآخرين. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. نحن أيها الإخوة نعيد إنتاج في الكثير من أحوالنا، الحمد لله ليست عامة، لكن في الكثير من مناحي حياتنا الروحية والدينية والمسجدية نعيد أيها الإخوة إنتاج نفس هذه الفرقة التي ابتلي بها أهل الكتاب من قبلنا، ففرقتهم شيعا وجعلت بعضهم يعادي بعضا. عندما نتكلم عن الأخوة أيها الإخوة، نحن نتكلم عن قيمة أساسية في دين الله سبحانه وتعالى، لا نتكلم عن مثل عليا، ولذلك ينبغي أن نسلك إليها سبل واضحة واقعية، ما نكتفي برفع شعار الأخوة ثم في الواقع نقوم بكل ما من شأنها أن يفرق المسلمين وأن يكسر شوكتهم وأن يثبطهم وأن يفت من عزائمهم. أيها الإخوة نرفع الشعار الحمد لله لا بأس، لكن ينبغي أن تكون أعمالنا، واقعنا، سلوكنا تتماشى مع هذا الشعار أيها الإخوة. والنبي عليه الصلاة والسلام في حديث، في نصوص كثيرة بعد القرآن الكريم، القرآن يعطينا خميرة الوحدة أيها الإخوة. لا نكتفي بأن نقول ينبغي أن نكون متحابين في الله. الحب في الله لن يتجسد أبدا إذا كان الدعاة إلى الله والمسلمون الذين يريدون أن يستعملهم الله تعالى في الخير، إذا كانوا طلاب دنيا، طلاب زعامة، طلاب رياسة، يستحيل حتى وإن رفعنا الشعارات وكتبنا الكتب أيها الإخوة، يستحيل أن تكون هذه الأخوة. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. هذه الأخوة ما هيش أمنية، ما هيش شعار، إنما هي السلوكات واقعية، هي طريقة في التفكير، طريقة في الحياة، في السلوك، تجعل المؤمنين بالضرورة إخوة في الله سبحانه وتعالى. ولن يكون هذا إلا عندما نسلك ونرتفع ونقترب من الله سبحانه وتعالى. فبالقرب من الله
نية وسلوكا تتحقق هذه الأخوة. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم. مش قضية مؤمنين فقط، الله سبحانه وتعالى أيد النبي صلى الله عليه وسلم بنصره. بارك الله فيك الحاج. إخوة إذا تقدروا تقربوا شوية جزاكم الله خيرا حتى يتمكن إخواننا من الصلاة معنا. ما تخافوش من الكاميرا، الكاميرا هو نقدروا نجيو تحتها، ما كانش مشكلة. تفضلوا الإخوة تفضلوا. فقط الله يجزيكم اللي يجي ما يصليش في المدخل فقط، هذا ما نطلب منكم رجاء جزاكم الله خيرا حتى يتمكن الإخوة من الدخول. الله تعالى هو الذي أيدك في سورة الأنفال، أيدك بنصره، إن الله بنصره وبالمؤمنين. لكن ليس كل المؤمنين تصلح بهم المنة، ليس كل المؤمنين تصلح بهم المنة. المؤمنون الذين تصلح بهم المنة هم الإخوة، هم المتحابون في الله سبحانه وتعالى على قلب أتقى رجل واحد. وألف، هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم سبحانه جل في علاه. إذن هذا شرط أساسي حتى يتوحد المسلمون، ينبغي أن تكون لهم هذه النظرة العامة. ليس المطلوب أن نكون فقهاء ومفسرين كلنا وشراح حديث وعلماء جرح وتعديل، لا، هذا من المحال، وطلب المحال محال. إنما المقصود فقط أن تكون عندنا هذا الرؤية العامة لديننا، هذه الأولويات في ديننا، ألا نخلط بين ما هو ركن وركيزة أساسية وبين ما هو مهم وأهم منه وأقل أهمية ومندوب ومستحب وغيرها من الأمور، حتى نتمكن أيها الإخوة. وواجب الوقت والواجب الموسع وغيرها من الأمور التي لا تحتاج إلى فقه غزير وفير، إنما تحتاج إلى هذه الفطرة السليمة، لو بون سانس، هذه الفطرة التي وزعها الله تعالى بالسوية على كل عباده بدون استثناء. فهذا شرط أول. ثم شرط ثاني، ونختم أيها الإخوة بسرعة أيضا، وأود أن نرجع إلى هذا الحديث بشيء من التفصيل أيها الإخوة. ذكره الإمام البخاري عن ابن مسعود رضي الله عنه في كتاب باب خلق الأفعال، فيذكر هذا الحديث: إذا رأيت شحا مطاعة، هذه من الأمور التي تنفي الأخوة وتذيبها وتجعلها مستحيلة التطبيق في الواقع. إذا رأيت هوى متبعا وشحا مطاعا ودنيا مؤثرة وإعجاب كل ذي رأي برأيه فعليك بخويصة نفسك، وفي رواية بخاصة نفسك، ودع عنك أمر العوام. فيه روايات أخرى لكن أصح الروايات الموجودة في البخاري بهذا اللفظ، لأنه ربما بعض الإخوة، وهذا من قلة التجربة، يذكر هذا الحديث يقول ضعفه الألباني. هذا الحديث بالذات أذكره، ضعفه الألباني. في رواية أخرى جاءت تفسيرا لقوله تعالى: عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، وربطها المحدث بتفسير قوله تعالى. فمن هذا الطريق وكونها تفسير لقول الله تعالى فالرواية ضعيفة، لكن كما ذكرتها في البخاري في صحيح البخاري. لما نقول بخاري هذه مسألة مهمة أيضا، لأنه نقدر نقول بخاري لكن في الأدب المفرد، الأدب المفرد فيه الضعيف وفيه الحسن وفيه الصحيح وفيه، لكن لما نقول في صحيح البخاري هذا صحيح البخاري، يعني الأحاديث الصحيحة في البخاري في باب خلق الأفعال. فلا يمكن أن تقول لي ضعفه الألباني، لأن هذه الرواية ليست تلك. والقيم الموجودة في هذا الحديث قيم عظيمة أيها الإخوة. النبي عليه الصلاة والسلام يذكر لنا
من محبطات الأخوة وعوائق الأخوة بشكل سريع الشح وأحضرت الأنفس الشح. الإنسان أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يمتلئ بنفسه ولا يرى في الوجود غيره. ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشد. هذه من المعوقات. يستحيل مهما كنت عالما، مهما كنت جهبذا ملما بالعلوم، إذا كان فيك هذه الآفة أخي الكريم يستحيل أن تعمل في سبيل الله مع إخوانك في إطار من التعاون والتشاور معهم. فكل منا ينبغي أن يعمل مع إخوانه بعقلية المخطئ والمصيب. رب العالمين يعلمنا سبحان الله في أكثر من آية حتى مع غير المسلمين غير المؤمنين: وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. هذا مع غير المسلم، تقول له أنا إما وإما أنت على هدى أو في ضلال مبين. راهي 50 probability، احتمال 50% 50%. نبدأ من الهيبوتيز هذه، نبدأ من الفرضية، ثم بعد ذلك في إطار وأثناء المحاجة ومقارعة الحجة بالحجة والدليل بالدليل يظهر المحق من غير المحق. أما أنك تبدأ على الأول بعد كل آرائك عقائد بطة، لا يمكن أن نتحاور معك ولا يمكن أن نتبادل وأن نتشاور معك. هذه العقلية أيها الإخوة يستحيل معها العمل. ولذلك يخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام بأن نعتزل مثل هؤلاء الناس. لا نعتزل العمل الجماعي، لا نعتزل العمل الإسلامي، هذا لا يجوز في دين الله سبحانه وتعالى، لكن نتخير من أهل الله من عباد الله من عقله مفتوح، قلبه مفتوح، متواضع لإخوانه، يقبل النقد، يقبل المراجعة، يقبل المناقشة والتشاور. شحا مطاعا باختصار شديد، وهوى متبعا. صاحب هوى أيضا لا يمكن أن تبني معه، يستحيل، لأن غرضه ليس الله سبحانه وتعالى، إنما غرضه اتباع الهوى وما تمليه النفس. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم. هذا عنده علم، لكن بما أنه يتبع هواه سيضل لا محالة، والضال المضل لا يمكن أن تتعامل معه فيما يتعلق بالتمكين لدين الله سبحانه وتعالى ونصرة دينه سبحانه وتعالى، وهوى متبعا ودنيا مؤثرة، يحب الدنيا ويفضلها في كل مسألة من المسائل على الآخرة، وإعجاب كل ذي رأي برأيه، رأيه فقط هو الصواب وغير رأيه هو الخطأ والضلال المبين. هذه من الآفات التي سنعود إليها إن شاء الله في جمعات أخرى بالشرح تفصيلا بإذن الله تعالى. إلى ذلكم الحين نسأل الله تعالى لنا ولكم العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة، إنه سميع مجيب وبالإجابة جدير. الحمد لله وكفى وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد المصطفى. Très rapidement, j'étais en train de développer l'idée de la fraternité entre les musulmans et je disais que c'est une valeur fondamentale. C'est un principe cardinal dans la révélation coranique, dans la sainte écriture coranique. Allah subhanahu wa ta'ala nous demande en premier lieu de l'adorer, de cheminer vers lui, et en deuxième lieu, immédiatement, il nous demande que cette foi, on doit la partager avec nos frères, nos amis dans la religion, et essayer de cheminer ensemble vers Allah subhanahu wa ta'ala et résister ensemble contre l'axe du faux, du mal et de l'injuste. Et on ne pourra le faire que collectivement. Et travailler collectivement,
dans le cadre d'une association, d'un groupe, d'une collectivité, nécessite un certain nombre de conditions. La première, c'est d'essayer d'être dans le cheminement, dans l'élévation vers Allah subhanahu wa ta'ala. On a beau écrire des chartes, des cahiers des charges pour organiser les relations d'entre nous, si cette relation d'entre nous ne s'inscrit pas dans l'élévation, dans la proximité d'Allah subhanahu wa ta'ala, cette fraternité, cette relation reste fragile, reste précaire. Je vous ai raconté une fois, je vous ai cité, ce monsieur c'est un chrétien en fait, mais il a dit quelque chose qui relève de la sagesse, et nous musulmans sommes censés prendre la sagesse de quelques bouches, elles sortent, d'un chrétien, d'un juif, d'un agnostique, peu importe, l'essentiel c'est qu'elle soit une sagesse. La sagesse est le gibier du cœur du croyant. Al-hikmatu dallatul mu'min. Là où il la croise, cette sagesse, il en fait sienne. Il se l'approprie. Et donc il disait, cassez vos passerelles, c'est-à-dire ces liens horizontaux d'entre les hommes pour fraterniser, pour rapprocher les gens. Et remplacez-les par des échelles. Cassez les passerelles et remplacez-les par des échelles, c'est-à-dire des échelles qui vous élèvent vers Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que il n'y a que dans l'élévation vers Allah que les croyants convergent vers Allah subhanahu wa ta'ala. Il n'y a que dans la proximité d'Allah subhanahu wa ta'ala que les croyants et les amis de Dieu se rencontrent, incha'Allah subhanahu wa ta'ala, et le Coran ne cesse de le répéter. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. C'est la première condition. Wala tatafarraqu. Donc, la première, c'est se cramponner, tenez bon à cette corde qui nous lie à Allah subhanahu wa ta'ala. C'est la première condition. Et si tout un chacun fait l'effort de se cramponner, de se maintenir, de se rattacher à cette corde, dans le premier bout est entre les mains d'Allah et le deuxième bout de cette corde, il est censé être dans nos mains. Si tout un chacun fait ce geste, on ne peut que se retrouver ensemble, tous en train de tendre la main vers Allah subhanahu jalla fi'ulah. Et Allah nous dit dans le Coran, et ce sont des versets magnifiques, il nous parle par exemple des gens du livre qui s'expulsaient, qui s'excluaient mutuellement. Les Juifs disaient aux chrétiens, ils n'ont aucune foi, ils ne sont pas dans la vraie foi, ils n'ont pas le vrai credo. Et les chrétiens leur renvoient la balle et la même accusation. Ils n'ont rien de véridique et de serein et de sérieux. Donc ils s'expulsent mutuellement. Et Allah de nous inviter à nous étonner, à nous émerveiller face à ce spectacle. Comment osent-ils s'expulser mutuellement de la clémence d'Allah, de la vérité, alors que les deux, les uns et les autres, les deux récitent kalam Allah, yatluna kitab Allah. Ils lisent le livre d'Allah subhanahu jalla fi'ula. Ailleurs, il nous explique, Allah subhanahu wa ta'ala, le pourquoi du comment de cette division, de ce sectarisme. Et il nous dit aux gens chrétiens, ceux qui se sont dit chrétiens, nous avons pris sur eux l'engagement, al-mithaq, akhadna minhum mithaqahum. Mais il se trouve que ces gens-là ont oublié une partie du rappel. Une partie du rappel. Le rappel, c'est la Sainte Écriture qui vient fraîchement d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et chaque partie s'est emparée d'une partie du rappel, du livre. Et elle a expulsé les autres. Donc, elle a focalisé sur sa partie à elle, sur sa manière, son approche du livre,
en expulsant toutes les autres parties. Et ce faisant, le livre s'est scindé en plusieurs morceaux, et autour de chaque morceau s'est constitué une partie idéologique. Chaque partie s'enorgueillit et prétend détenir toute la vérité, alors qu'il ne détient qu'une petite parcelle de la vérité, en expulsant les autres. Et Allah nous dit « Fanasu haddan » c'est un langage extraordinaire. « Fanasu haddan » et ils ont oublié une partie du rappel. « Fanasu haddan mimma dhukkiru bih » le résultat « Fa'aghrayna baynahum al-adawata wal-baghdha » et suite à cette manière d'approcher le livre, nous avons suscité, provoqué d'entre eux la haine, l'inimitié, la discorde, la division jusqu'au jour du jugement dernier, parce que c'est une maladie incurable, le fait de falsifier son livre, de le réduire à une seule partie en expulsant les autres, c'est une maladie incurable. Avec le meilleur sentiment, avec la meilleure volonté, ces gens-là n'arriveront jamais à recouvrer leur fraternité. Chose qui n'a pas lieu chez nous. Alhamdoulilah, le livre, il a été protégé par Allah subhanahu wa ta'ala. La Sainte Écriture révélée. Après, c'est vrai, on diverge sur l'interprétation, mais c'est mince affaire. Allah ne nous demande pas de ne pas diverger sur l'interprétation. Il nous demande juste de bien gérer, bien gestionner cette divergence de manière à en faire une richesse, un enrichissement pour la Ummah islamique. Inch'Allah subhanahu wa ta'ala, nas'alullah ta'ala tawfiqa wa sadad. نسأله سبحانه وتعالى قلوبا خاشعة وعلوما نافعة وعيونا دامعة وأدعية مسموعة. نعوذ بك اللهم من الفتن كلها دقها وجلها ما علمنا منها وما لم نعلم. نعوذ بك اللهم من فتنة المحيا ومن فتنة الممات ومن فتنة المسيح الدجال. نعوذ بك اللهم من أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نعتدي أو يعتدى علينا. نعوذ بك اللهم من العجز ومن الكسل ومن الجبن ومن البخل ومن غلبة الدين وقهر الرجال. نسألك اللهم موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. نسألك اللهم في هذا اليوم الكريم المبارك العظيم يوم الجمعة أن لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا ميتا إلا رحمته ولا مريضا إلا شفيته ولا مدينا إلا سددت عنه دينه ولا سجينا مظلوما إلا أطلقت سراحه ولا غائبا إلا رددته ولا ضالا إلا هديته ولا طاغية مستكبرا جبارا إلا رددته إلى دينك ردا جميلا كريما وإلا أخذته أخذ عزيز مقتدر. ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح وفلاح ونجاح في الدنيا والآخرة إلا قضيتها ورضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذرية ربنا وتقبل دعاء. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين فضلا منك اللهم ونعم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا اللهم للمتقين إماما. اللهم إنا عبادك أبناء عبادك أبناء إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وبصائرنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ويا فوز المستغفرين وأقم الصلاة.